السلام عليكم، فيديو جديد. اليوم غادي نحاول نهضر على كيفاش نخلص الضريبة ديالي. اول حاجة كتجي لجوجل، كتبرك كتكتب هذا الموقع هذا اللي هو vignette.ma، automatiquement كيعطيك هاد الواجهه. من بعد كتجي لهاد الموقع هذا اللي هي payer votre vignette en ligne. من بعد ما كتبرك عليها ف automatiquement كيعطيك هاد الموقع. هاد الموقع كنجي لهاد البلاصة هذه اللي فيها اداء ضريباتي. فبطبيعه الحال الا عطاك الموقع باللغة الفرنسية فكتردو باللغة العربيه. من بعد ملي كتبرك على اداء ضريباتي فكيعطيك الموقع على الشكل التالي. بطبيعة الحال غادي تاخذ la carte grise ديالك ديال الطوموبيل وغادي تلقى كاع هاد المعلومات: رقم التسجيل ديال السياره، القوة الجبائيه واش 6 الخيل ولا 8 الخيل، نوع الوقود، وكذلك السنة الجبائيه، من عام بغيتي تخلص الضريبه، واش ديال هذا العام ولا العام فايت، الى غير ذلك. هنا البريد الالكتروني كتعاود ديرو وكتبرك على هاد je ne suis pas un robot. من بعد كدير تاكيد. بطبيعة الحال كيعطيك مجموعة المعلومات غتدخلها ديال la carte guichet، ومن بعد غادي يوصلك ال reçu.